السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض السمك البوري في الفرن. اول حاجه هعملها كده، انا ما كانش عندي كمون فهحمصه. انا بحب احمص البهارات في البيت، طعمها بيبقى احلى بكتير من تحميصتها بره. النهارده هعمله معاكم بطريقه سهله وبسيطه، وهقول لكم على طريقه تانية لو انت حابه تعملي لي ريجيم. اهم حاجه تحمصي كده البهارات في البيت، وجربي كده تدوقيها وهي متحمصه لسه طالعه متحمصه كده، عكس اللي بنشتريها من بره. الصراحه يعني كنت مره شاريه كمون من بره متحمص، حسيت ان لونه غريب كده، حاسه ان هما بيحطوا عليه ماده وطعمه ما ادانيش الطعم الكموني الصحي يعني اللي انا متعوده عليه. فالصراحه تحميص البهارات في البيت بيبقى ليها طعم كده، وبالذات لما تحمصيها ما تحمصيش كميه كبيره واعمليها اول باول كده، هتحسي بفرق في طعمها. بصوا كده انا بحمصها كده على النار، يعني بدخلها اسخنها كده وبعد كده ببدا اطحنها. مسخنه كده عشان يبقى طحنها سهل، وبطحنها في المطحنه. ممكن تسيبيها لما تبرد بعد كده تطحنيها عشان ما تبوظيش الخلاط، بس انا طحنتها عشان كنت مستعجله. هنجيب بقى طاسه كده وهنبدا نعمل بقى الحشو بتاعت السمك يعني. جبت بصله كده كبيره كده كنت مقطعاها، هبدا اديها تشويح على النار. عايزه اقولك ان انتي لو بتعملي رجيم مش عايزه تعملي اكل، يعني مش عايزه تحمريها على النار ولا حاجه، ممكن تعمليها بالبصل ني في ني خالص كلها من غير ما تحطيها على النار خالص. بيطلع حلو جدا. انا جربت الطريقتين والله وبقول لكم النتيجه، يعني ده طعمها حلو ودي طعمها حلو. بس انا بقول لكم برضو عشان ابقى اقول لكم يعني مصداقيا انا عملت ايه النهارده. انا جبت البصل كده وشوحتها، وهحط عليها الثوم. طبعا الثوم اساسي في السمك. هحط الثوم كده يتشوح، وتحميره الثوم مع البصل كده عايزه اقول لكم شمي بقى الريحه، بجد بتدي ريحه حلوه وطعم حلو. خلاص هحط طبعا الكمون، السمك بيحب الكمون بقى اللي احنا طحناه بقى، اللي هيدي طعم حلو بقى كمان عشان لسه مطحون. اهو هحط كده معلقتين من الكمون، كتري بقى في الكمون زي ما انتم شايفين كده. عايزه اقول لكم ان فعلا الريحه كانت جميله جدا. انا بحب ريحه البصل مع الثوم كده لما تحمريهم، بيبقى طعمهم حلو، بيدي كمان نكهه الاكله حلوه قوي. وكمان لو انت حابه تحطيه ني عادي جدا، يعني حتى الحاجات دي كلها اللي بتيجي على بعضها وحطيها ني في ني، حطيها في السمك هتطلع حلوه برضو. خلاص كده شوحت البصل كده التشويحه. خلاص بعد كده قطعت طماطم وشطه كده هبدا احطهم عليها اهو، واديهم التشويح. انا مش بطيب البصل ولا بطيب انا بديله بس تشويحه كده، نص تشويحه كده، عشان الطماطم كانت تنزل شويه من ميتها كده مع الشطه كده. وهحط عليها معلقه من الشطه بقى الحاره بقى عشان يبقى طعمه حراق كده. لو انت مش بتحبي الحراق عادي ممكن تستغني عنها. انا عايزه اقولك ان الشطه اللي انا جايباها دي حاميه قوي. بعدها كده حطيت معلقتين من الصلصه، وهديهم خليهم بس ياخدوا ايه تقليبه كده على النار. يعني بصوا مش هيقعدوا 5 دقايق على النار وهطفي عليهم، انا بس كده يعتبر تبلت البصل، فاهمين؟ خلاص كده اهو هحط بس الملح واديبه بقى تقليبه كده وخلاص. يعني اشوفه هلاقيه بدا ينزل الميه، الطماطم بدات تنزل الميه. مش هسيبها انها تنزل ميتها كلها، لا انا هخليها تنزل ميتها بقى في السمك، فاهمين؟ خلاص كده هطفي عليها بقى واجيب بقى السمك. بصوا بوريكم بقى ان هي نزلت ميتها، ما خليتهاش نزلت ميتها جامد، لا هي بدات تنزل الميه اهي. ماشي تمام كده. هنبدا بقى نجيب الصينيه اللي هنعمل فيها السمك. طبعا السمك بتكوني منضفاه كويس من بره وجوه زي ما انتم شايفين كده، شايله منه القشور بتاعته كلها. وهبدا بقى احط ده في القلب كده في الحشو كده اهو كده. حد يجي يقول لي انت كده ما تبلتيش السمك من بره، لا هتبله من بره بقى ازاي؟ ان انا بحط الخلطه دي من فوق وتحت، هوريكم دلوقتي هحطها ازاي. بجد بيشرب من التتبيله وبقى طعمه حلو جدا. ممكن كمان تجيبي التوم كده تحطي عليه الكمون والملح وتبداي تتبلي السمك الاول. لو انت هتعمليه ني في ني هتبداي تجيبي التوم تحطي عليه الملح والكمون وتتبلي السمك كويس، وبعد كده تجيبي البصله تحطي عليها الطماطم والشطه ورشيها بقى في السمكه من جوه. طبعا تكوني حاطه عليها توم وحطي عليها الطماطم من جوه وبره يعني. خلاص برضه هتحطي على البصله والطماطم والشطه تحطي عليهم شويه من الملح. خلاص انتي حابه تعملي كده تمام، حابه تعملي كله زي ما انا عملت كده يعجبك. انا جربت الطريقتين الصراحه طعمهم حلو، بس هنا طعم البصل بيبقى طعمه احلى كده. طعم البصل اللي بتديله تشويحه كده على النار بيبقى طعمه احلى، بيبقى ليه طعم كده ايه، الصوص بتاعه بيبقى طعمه احلى في الطعم برضو اللي يعجبك. يعني انا بقولك لو انتي حابه تعمليه ني في ني او حابه تعملي اللي انا عملته ده. خلاص حطيته كده. بصوا بقى هحط كده في قعر بقى الصينيه كده شويه من الخلطه دي عشان السمك يشرب من فوق وتحت. بصوا بقى اهو. عايزه اقول لكم ان الخلطه دي لما بنحطها في الفرن بتنزل صوص، اللي هي بتنزل ميه مع نفسها كده، بتطيب السمك في نفس الوقت بتدي طعم حلو للسمك اهو. بصوا احط من تحت وفوق زي ما انتم شايفين كده.
الناس بقى اللي بتحب تعمله مشوي تمام، انا بقولك يعني على طريقه دي افضل من السنجاري، لان السنجاري بقى عايزين نجيب ورق ألمونيا وحاجات من دي، نفس طريقه السنجاري بس احنا هنا مش فاتحينه سنجاري، احنا هنا فاتحينه عادي زي السمك العادي. الطريقه دي ممكن تعمليها للسمك العادي برضو بيطلع حلو، وساعات بحط تحتيه بطاطس كده كمان بيبقى طعمه حلو قوي. اهو شوفوا حطيت الخلطه كلها من تحت كده، وهرش عليها برضو من فوق اهو. عودي نفسك وانتي بتعملي اي عمل تقولي سبحان الله والحمد لله والله اكبر ولا اله الا الله نستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم ونتوب اليه. دايما عودي نفسك وانتي بتعملي اي حاجه تذكري الله، الا بذكر الله تطمئن القلوب، دايما بذكركم بذكر الله. وتصلوا كده على النبي محمد، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله. هنا خلاص بصوا حطيت الخلطه كلها على السمك من فوق كده. طبعا اساس السمك الثوم والكمون والليمون، هجيب ليمونه بقى كده واحطها عليها رشها عليه، عشان طبعا الليمون بيضيع اي حاجه من زفاره السمك وبيديله طعم حلو كده، مزازه حلوه. انا عايزه اقولك ان مع الخلطه دي كمان هتحسي ان طعم السمك بقى احلى. هجيب الليمونه بقى وابدا اعصرها عليه، حطيه بقى في الفرن ودوقي طعم السمك بقى. بس هجيب الليمونه الاول وبعد كده ايه هحط هنا شويه زيت اهو. اشيل بقى الطبق ده، رحت اجيب الليمون كده، انا بوريكم ان الخلطه من فوق تحت عليه كله اهو. هنا جبت الليمون اهو، هبدا اعصره اهو على كل سمكه كده، نص ليمونه كده عشان يشرب من فوق تحت كده زي ما انتم شايفين كده. ممكن كمان تحطي الليمون على الخلطه، يعني حابه تحطيه على الثوم على الثوم والملح والكمون حطي عليه الليمون، بس انا عشان مش بحب احط الليمون لما بحط التقليه فبحب احطه من فوق كده. اتاكد ان انا حطيت على السمكه كلها كده من فوق تحت اهو. هشيل بس بقى البذر ده واحطها بقى في الفرن وتسيبيها بقى تطيب، تحطيها في الفرن في قعر الفرن كده وتسيبيها تطيب. يعني بحطها تطيب كده في الفرن، تاخد يعني مثلا زي 10 دقايق تحت كده، وما بتاخدش يعني سمك البوري بيطيب بسرعه. بعد كده بطلعه فوق، بس انا ببقى موطيه النار عليه مش عشان ما يعملش بسرعه، يعني انا عايزاه يطيب على هدوء يعني، خلاص ما بعليش النار عليه. هو ما بياخدش وقت في يعني بيعمل بسرعه، لان لا لحمه سمك البوري يعني بيطيب بسرعه. خلاص كده هي تمام، نحطها بقى في الفرن ونشوفها بعد ما تطلع. تاكدي بس ان كده الخلطه كلها على السمكه كلها من فوق وتحت اهي، عشان لما تنزل الصوص بقى تنزل على السمكه كلها. تمام كده. بصوا بقى انا متعوده اكل رز مدسوس مع اي حاجه بتتعمل في الفرن. هيجي حد بقى ويعلق لي في التعليقات ويكتب لي رز مدسوس ازاي مع السمك. هقول لكم هو السمك يعني المفروض ان انا اعمل معاه رز سمك صح، اللي هو رز بصل يعني، بس احنا بنحب لو عملنا حاجه في الفرن بنحب ناكل الرز المدسوس. يعني احنا كده، وكمان تعودنا احنا نشوي سمك ناكل الرز مدسوس. ما تقوليليش لبن ازاي مع سمك، احنا تعودنا والرز كده كده بيشرب اللبن، يعني اللبن مش بيغذيه صريح يعني. ما تقلقيش خالص من حكايه ان انتي لبن وسمك تمر هندي، لا مش خالص مش هيعمل حاجه. انا متعوده على طول باكل رز مدسوس مع السمك، سواء كان مشوي او كان سمك، اي سمك في الفرن باكل معاه رز مدسوس. لو حاجه بعملها على البوتاجاز بعمل السمك رز صراحه، رز ببصل، يعني هي كل واحد وحسب ما اتعود يعني. جبت كده الرز، طبعا كميه الرز بتكون نص البريم، وبعد كده تحطي عليها اللبن. انا مش بكتر اللبن بقى عشان ما تقولوليش الرز اللبن يعني، لا بحط كوبايه لبن وبزود الباقي ميه. خلاص ظبطت الملح بتاعه وحطيت شويه من الزيت، يعني نص البريم رز حطيت عليه كوبايه من اللبن، وبعدين كملت الباقي ميه، حطيت شويه من الزيت، وبعد كده بقى ايه حطيته اهو في الفرن. بشغل الاول الشوايه من فوق عشان يديله وش، بس انا الصراحه يعني عشان اسرع في طيابه نزلته تحت. يعني بصوا انا كنت حاطاه كده، اول ما اتشرب حطيت عليه ايه السمنه، انا نزلته تحت عشان يطيب بسرعه يعني، عشان احنا كنا جعانين يعني. وبعد كده بحط السمنه كده في الاخر لما يتشرب كده، واسيبه بقى ياخد شويه كده، على في الفرن، وبعد كده بطلعه بقى وناكله بقى الفهنه وشفا. هوريكم بقى الاكل بعد ما طلع. ده بقى شكل الاكل، بصوا السمك شكله حلو ازاي، بجد طعمه جميل جدا، بجد لو جربتيه مش هتبطلي تعمليها.
حلو جدا، حاجه سهله متاخدش وقت في العمايل. طعمه حلو بصوا، وبالذات بقى لو عملناه في الشتاء هتلاقيه يعني اكله حلوه جدا في الشتاء. هو اصعب حاجه تشغلي الفرن في الصيف، بس الصراحه طعمه حلو جدا. شكل السمك اهو. تعالوا اول حاجه بقى نشوف الرز كده. بصوا الرز ما شاء الله حلو ازاي، مش معجن ولا حاجه، مفرفر وجميل. بصوا ما شاء الله بجد طعمه حلو جدا، والرز في الفرن ده ليه طعم مختلف يعني. فبصوا ما شاء الله حلو جدا اهو. تعالوا اوريكم بقى السمك. ناخد سمكيه كده زي بصوا. بصوا ما شاء الله لحمه طيب جدا اهو، ما شاء الله حلو جدا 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 بجد، طعمه جميل جدا. جربوه وقولوا رايكم في التعليقات.